الطالب لبيب أنصاري في المستوى 11. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أيها الجمع الحضور والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول موضوع أهمية اللغة العربية. إخواني في الله، نشأت اللغة العربية في جزيرة العرب قبل الإسلام، وكانت للعرب لغة مشتركة، وهي اللغة العربية الفصيحة، لغة الشعر والخطابة التي كان العرب يتحدثون بها. ثم جاء الإسلام وأنزل الله القرآن الكريم باللغة العربية الفصيحة، كما قال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. سورة يوسف، سورة رقم 12، آية رقم 2. فأعطى القرآن الكريم بعض الألفاظ العربية القديمة معاني جديدة لم تعرفها العربية من قبل، وكان القرآن سبباً في نشأة علوم اللغة العربية كالنحو والصرف والبلاغة والعلوم الإسلامية كالتفسير والحديث والفقه وغيرها. وأثرت اللغة العربية في لغات الشعوب العالمية كالفارسية والأردية والإنجليزية والفرنسية وغيرها. إخواني في الله، وقد اعتنت الأمة الإسلامية في عهدها الماضي بهذه اللغة، فكان لها العز والتمكين. وفي ذلك العصر اهتم كثير من المسلمين بتعلم اللغة العربية وتعليمها، لأن اللغة العربية من الدين، كما قال ابن تيمية رحمه الله: معلوم أن تعلم اللغة العربية وتعليم العربية فرض على الكفاية. وقال أيضاً: إن اللغة العربية من الدين ومعرفتها فرض واجب، لأن فهم الكتاب والسنة فرض ولا يفهم إلا باللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فالعبادة من صلاة ودعاء وتلاوة للقرآن الكريم وكثير من شعائر الإسلام لا تؤدى إلا باللغة العربية، ومعرفتها سبب من أسباب التيسير، كما قال تعالى: فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. سورة الدخان، سورة رقم 44، آية رقم 58. إخواني في الله، أليس القرآن كتاب هذا الدين؟ ثم أليست العربية لغة هذا الكتاب؟ هل عرف العالم إسلاما بلا قرآن؟ وهل عرف العالم قرآنا بغير العربية؟ إن ارتباط كتاب سماوي منزل من لغة بعينها كارتباط الإسلام بالقرآن أمر لم نعرفه لغير هذا الدين ولغير هذه اللغة. وإذا كان غير القرآن من الكتب السماوية المقدسة كالإنجيل الذي تم تحريفه قد ترجم إلى لغات كثيرة، وبقي عند أصحابه كتابا تعبديا مقدسا، فإن القرآن قرآن بلفظه ونصه لم يترجم ولا يمكن أن يترجم، وإن ترجمت أفكاره ومعانيه فهي لا تسمى قرآنا. إخواني في الله، لقد خرجت اللغة العربية من جزيرة العرب مع الفتح الإسلامي، فإذا هي لغة انتشرت من أدنى الأرض إلى أقصاها، ومن شرقها إلى غربها، ومن شمالها إلى جنوبها، فهي تتعدى كونها لغة دين إلى كونها لغة شعوب ودول. وما زال للإسلام أثره في نشر العربية وحفظها في غير البلاد العربية، وهو أثر يفوق آثار المراكز الثقافية التي نراها اليوم منتشرة في بلاد العالم. إخواني في الله، تعلموا اللغة العربية لأنها لغة القرآن والسنة، وتعلموها حتى تبلغوا رسالة الإسلام الصحيحة إلى كافة الناس. وأخيراً، ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.